مرحبا، اهلا وسهلا، معكم بارك بيبي يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجه. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناه لكي تتوصلوا بالجديد. اذا في الفيديو السابق تطرقنا الى التغذيه عند البكتيريات، الميتابوليزم اي نيتريسيون بكتيريان، وقلنا بان هناك دي بوزوان إليمونتير عند البكتيريات شفناهم في الفيديو السابق. في هذا الفيديو سوف نتطرق لي بوزوان سبيسيفيك. اذا كتذكير قلنا بان لي بوزوان سبيسيفيك هما لي فاكتور دو كروسونس سون بوزوان اسونسييل بور سيغتان تيب دو بكتيري. اذا داكشي اللي شفنا في الفيديو السابق خاص بجميع البكتيريات. اذا الماء، الاملاح المعدنيه، مصدر الازوت، مصدر الكربون، مصدر الطاقه. ولكن في هذا الفيديو سوف نتطرق لي بوزوان سبيسيفيك. اذا بالنسبه لي بوزوان سبيسيفيك شنو هما كوم ديفينيسيون؟ اذا لي بوزوان سبيسيفيك لي بactéries capables de croître en présence d'eau, d'une source d'énergie, d'une source de carbone, d'une source d'azote et d'éléments minéraux sont qualifiés de prototrophes. بمعنى كان عندنا لي بكتيري اللي شفناهم في الفيديو السابق اللي كيحتاجوا الكربون، سورس الكربون، سورس دازوت، الماء، سورس ديال الانرجي والاليمون مينيرو. هادو كيتسموا لي بكتيري بروتوتروف. لي بكتيري بروتوتروف. الا سولك شي واحد في حياتك، ماشي في الفرض ولا في ليكزامان ولا غدا ولا بعد غدا، وانما في حياتك كلها، هادي خصها تبقى عندك في الراس. لي بكتيري بروتوتروف ce sont des bactéries qui utilisent source d'eau, source d'énergie, source de carbone, source d'azote. بمعنى لا بكتيري الا عطيتيها الكربون والهيدروجين والازوت والطاقه والماء يمكن ليها تعيش. هذيك لا بكتيري كتسمى بكتيري بروتوتروف، بمعنى انطلاقا من مواد اساسيه يمكن ليها تصنع جميع المواد اللي غادي تحتاج، انطلاقا فقط من سورس كربون، سورس دازوت، سورس ديال لينيرجي اولو. يمكن لهاد لا سيغتان زيليمون مينيرو يمكن لا بكتيري بروتوتروف تقاد داكشي ديالها بروتوتروف مستقله، يمكن ليها تقاد داكشي ديالها انطلاقا من الاساسيات. وعلى العكس كاينه واحد لا بكتيري كتسمى اوكزوتروف. اوكزو بمعنى كتحتاج شي حاجه خارجيه. اوكزوتروف، لا بكتيري اوكزوتروف هي لا بكتيري بحال بروتوتروف يمكن ليها تسانتيتيزي شي حوايج، ولكن كاين شي حوايج ما تقدش دير لهم لا سانتيز. الا ما جاوهاش من برا ما يمكنش ليها تعيش. لا بكتيري اوكزوتروف سي une bactérie nécessitante en plus ou plusieurs facteurs de croissance qu'ils sont incapables de synthétiser. بمعنى لا بكتيري اوكزوتروف هي واحد لا بكتيري اللي ما يمكنش ليها دير لا سانتيز ديال سيغتان كومبوزي. راه الا ما دارتش، الا ما كانش داكشي في لو ميليو ما يمكنش ليها تعيش. هنا كنقولوا بكتيري اوكزوتروف. اوكزوتروف سيتادير il exige un facteur de croissance externe، كتحتاج شي حاجه على برا، ما يمكنش لها هي دير ليها لا سانتيز. الا بمعنى يمكن البكتيري بروتوتروف دير لا سانتيز مثلا ديال الفينيلالانين مثلا، حنا غير كنعطيو مثال، ولا ليستيدين. لا بكتيري بروتوتروف اعطيها الهيدروجين واعطيها السورس دازوت واعطيها السورس دو كربون، غادي تقاد ليك ليستيدين مقاده، هي عندها القدره انها تقادها، هذيك بكتيري بروتوتروف. ولكن لا بكتيري اوكزوتروف الا ما عطيتيهاش ليستيدين مقاد ما يمكنش لها تعيش. إذا les bactéries auxotrophes, c'est une bactérie qui exige un facteur de croissance. محتاجة، il nécessite، les bactéries nécessitent en plus ou à plusieurs facteurs. يمكن لها تحتاج واحد الفاكتور ولا plusieurs facteurs de croissance. إذا les bactéries prototrophes يمكن لهم يستعملوا à partir ديال واحد المليون مينيموم، هادشي غنشوفوه مازال في المليو كيتور، يمكن لها تعيش. او لي بكتيري اوكزوتروف كتحتاج واحد الميليو سبيسيفيك كيكون فيه داكشي اللي ميمكنش لها هي دير ليه لا سانتيز. Alors, comme définition, un besoin spécifique, un facteur de croissance est un élément indispensable بمعنى مهم à la croissance de la bactérie auxotrophe pour ce facteur. كنقولوا بأن auxotrophe يعني باش تناولو خص يجيها من الخارج. Elle doit être présente dans l'environnement car la bactérie est incapable de la synthétiser. إذا un facteur de croissance est un élément indispensable à la croissance de la bactérie auxotrophe pour ce facteur. Facteur de croissance هو واحد l'élément مهم
بالنسبه la croissance ديال la bactérie, elle doit être présente dans l'environnement car la bactérie est incapable de synthétiser. راه الا ما كانش عندها في الوسط ما يمكنش ليها تعيش وهي ما يمكنش ليها دير لا سانتيز ديالها. alors pour la croissance ديك la bactérie ضروري ولا باش تنقسم وباش تكاثر ضروري كتحتاج داك لو فاكتور دو كرواسونس. اذا باينه un facteur de croissance est un élément indispensable à la croissance de bactéries et elle doit être présente dans l'environnement car la bactérie est incapable de le synthétiser. Alors, nature du facteur de croissance. Alors, les facteurs de croissance, il y a تكون مثلا des bases périco-pyrimidiques بحال مثلا la bactérie باش دير la multiplication كتحتاج دير المضاعفة ديال الDN, la réplication de l'ADN. يعني هنا غادي تحتاج لي باز بيريك ولي باز بيريميديك. اذا يقدر يكون فاكتور دو كرواسونس هو البيرين ولا البيريميدين. اذا هنا لا بكتيري كتحتاج مثلا 10 ميكروغرام بار مليلتر. ولا لي زاسيد غرا ولا لي زاسيد اميني يقدر يكون دي فيتامين دي كوانزيم دي بريكورسور. هاد لي فيتامين هادو كتحتاج فيهم مثلا كنديروا بما انهم دي كوانزيم ولا لي فيتامين 1 ميكروغرام بار مليلتر. وبالنسبه لي زاسيد غرا ولي زاسيد اميني ولي باز 10 ميكروغرام بار مليلتر يعني 10 ميكروغرام بار مليلتر. اذا لي فاكتور دو كرواسونس يقدر يكونوا دي باز بيريكو بيريميديك، يقدر يكونوا دي زاسيد غرا، يقدر يكونوا دي زاسيد اميني، يقدر يكونوا دي فيتامين ولا دي فاكتور دو كرواسونس. اذا هادو كلهم كتسموا فاكتور دو كرواسونس. كل بكتيري يقدر تحتاج شي حاجه. Si une bactérie a besoin d'un facteur de croissance, ce dernier doit être introduit dans le milieu de culture. هذه قاعده. الا كانت واحد لا بكتيري محتاجه واحد الفاكتور دو كرواسونس خصنا داك لو فاكتور دو كرواسونس اجوتوه في لو ميليو. كانت بكتيري مثلا استيديموا خص لو ميليو دو كرواسونس يكون فيه ليستيدين. quelquefois les bactéries en facteur de croissance يعني كما كانت هاد لا بكتيري en facteur de croissance d'une espèce bactérienne peuvent être satisfaits par la présence d'un milieu d'une autre espèce capable de synthétiser ce facteur. C'est le phénomène de syntrophie. بمعنى الا كانت عندي واحد لا بكتيري استيديموا وكنا في داك لو ميليو دو كولتور كاينه فيه واحد لا بكتيري اخرى استيديم بلس. راه الا كانت واحد لا بكتيري استيديموا مع واحد لا بكتيري استيديم بلس هذيك لا بكتيري استيديموا يمكن ليها تستعمل ليستيدين ديال لا بكتيري استيدين بلس. لان هذيك لا بكتيري راه الا كانت عندي غير واحد لا بكتيري استيدين بلس في الميليو يمكن ليها دير لا سانتيز ديال ليستيدين. ملي غدير لا سانتيز ديال داك ليستيدين غادي تستعملو حتى هذيك اللي ما كديرش ليه لا سانتيز. بمعنى اخر الا كان عندي واحد الميليو كولتور ودرت فيه واحد لا بكتيري ما يمكنش ليها تسانتيزي داك لو فاكتور دو كرواسونس. باش انا ندير الديفلوبمون ديال ديك لا بكتيري يمكن ليا ندخل واحد لا بكتيري يمكن ليها دير لا سانتيز ديال داك لو فاكتور. Quelquefois, les besoins en facteur de croissance d'une espèce bactérienne peuvent être satisfaits pour la présence de le milieu d'une autre espèce capable de synthétiser ce facteur. بمعنى لا بكتيري لا ما كانتش كدير لا سانتيز ديال واحد لو كومبوزي يا اما انا غادي ناجوتي داك لو كومبوزي ديريكتومون في لو ميليو او غادي ناجوتي واحد لا بكتيري اخرى اللي يمكن ليها دير لا سانتيز ديال داك الكومبوزي. واضح؟ الا كانت عندي واحد لا بكتيري محتاجه هاد لو فاكتور دو كرواسونس يا اما كان اجوتي داك لو فاكتور دو كرواسونس في لو ميليو حيت لا بكتيري كنقولوا بانها اكزوتروف لداك لو كومبوزي او لا كناخذ واحد لا بكتيري يمكن ليها دير لا سانتيز ديال داك الكومبوزي اوتوماتيكمون كنديرها معاها في لو ميليو. اكزامبل دوك ناخذوا اكزامبل. الا خدينا مثلا ايموفيلوس اسبي. هاد l'hémophilus sp c'est une bactérie exotrophe au facteur V NAD. اذا هذه كتحتاج يعني بكتيري اكزوتروف بمعنى الا خصنا ان ا دي داك ان ا دي بلس خصني نديرو في لو ميليو. الا ما درتش الفاكتور في ولا فاكتور ديال ان ا دي بلس الا ما درتوش في لو ميليو لا بكتيري ما غاديش دير لا كرواسونس. اش كندير انايا يا اما غادي ناجوتي داك لو فاكتور ان ا دي بلس في لو ميليو لان البكتيريا ما كديرش ليه لا سانتيز او لا غادي ناجوتي في لو ميليو ستافيلوكوك. ستافيلوكوك هو يمكن ليه سي اون بكتيري برودكتريس دو ان ا دي يمكن ليها دير لا سانتيز ديال ان ا دي. وملي كندير هذيك ستافيلوكوك مع ليموفيلوس
ليموفيلوس كيستافد من داك ان ا دي اللي نتجاتو ستافيلوكوك. وهنا كنقولوا بان ليموفيلوس وستافيلوكوك عندهم واحد لا سانتروفي يمكن لهم يتعايشوا مع بعضياتهم سانتروفي، ويمكن لها تستافد من داكشي اللي كدير البكتيريا اخرى اللي كدير ليه لا سانتيز. مزيان. ان اكزامبل دو سانتروفي، ناخذ اكزامبل croissance d'une souche de Homophilus sp exigeante de facteur V. اذا عندنا واحد ليسبيس ما كتقدرش دير لا سانتيز ديال داك لو فاكتور، يعني ما كديرش لا سانتيز. اش كندير انا؟ كندير لانكوباسيون ديال ديك ليسبيس وكندير معاها كنانترودوي جو في انترودوير اون اسبيس كي بو سانتيتيزي داك لو فاكتور. او في الفينال كوم ريزولتا كتكون عندي لا كرواسونس ديال لي دو بكتيري. ابري انكوباسيون لا كولتور دو لا سوش Homophilus sp n'est observé que approximaté de la culture ديال لا سوش ديال ستافيلوكوك. بمعنى ملي كندير هاد ستافيلوكوك مع ملي كندير في لابواط دو بيتري البلايص اللي فيهم ستافيلوكوك كيكون حداها ليموفيليس. علاش؟ لانه كيستطيع انه يستافد من داكشي اللي دارت ليه لا سانتيز من الفاكتور ناط. بينما دوك لي كولوني ولا دوك لي بكتيري اللي بعاد على اللي بعاد على لا بكتيري اللي كدير لا سانتيز ديال داك لو فاكتور ما كيقدوش يديروا النمو، ما كيقدوش ينميو. علاش ما كيقدوش ينمو؟ لانه بكل بساطه ما عندهمش داك لو فاكتور ناض في لو ميليو حداهم. الوغ كاين لي فاكتور فيزيك. اذا فاكتور حنا دابا شفنا لي فاكتور ديال لي فاكتور دو كروسونس، كاين لي فاكتور دو كروسونس اللي هما نيتريتيف، وكاين لي فاكتور دو كروسونس اللي هما فيزيك. لي فاكتور دو كروسونس اللي هما ضروريين كاين الماء، الحراره، لو، لا تمبيراتور، البي اش، الاكسجين، لا بريسيون اوزموتيك. اذا بالنسبه للماء la bactérie représente 80% des constitutions cellulaires indispensables au développement, solvant, nutriments des agents et réactions hydrolyse. بمعنى ميمكنش البكتيريا التفاعلات ديال البكتيريا كلهم راه كيداروا بالتدخل ديال الماء. اذا الماء راه مهم بالنسبه للبكتيري، الا ما كانش الماء راه ما يمكنش دير لا كروسونس بكتيريان. اذا c'est un facteur de croissance. كذلك الحراره لا température il influence aussi bien la multiplication du métabolisme bactérien. إذا الحرارة كتلعب دور في la multiplication bactérienne. Les différentes espèces bactériennes ont une température. إذا la température ديال les bactéries يا إما تكون مينيمال ولا اوبتيمال ولا ماكسيمال. إذا la température optimale كنقولوا واحد لا température اوبتيمال هي لا ميور température ديال la croissance ديال واحد لا بكتيريا ولا ديال واحد ليسبيس. ملي كنقولوا اوبتيمال لوبتيموم هي الطوب، لوبتيموم هي شنو هي الميور. وكاين المينيمال بطبيعه الحال هي لا بكتيري ما يمكنش ليها دير ديفلوبا. وكاين لا تمبيراتور ماكسيمال هي لا تمبيراتور اللي كتبدا كتقتل لا بكتيري. اذا لا تمبيراتور ماكسيمال با دو ديفلوبمون. الا خدينا لا كورب عندنا لا تمبيراتور مينيمال هي لا تمبيراتور اللي كتبدا كنشوفوا فيها شويه د لا كروسونس. لا كروسونس كاينه ولكن ضعيفه. لا تمبيراتور اوبتيمال هي اللي فيها الماكسيموم ديال لا كروسونس. وكاين لا تمبيراتور ماكسيمال هي لا تمبيراتور راه الا فتناها ما غاديش تكون عندنا كروسونس، با د كروسونس. اذا كاين لا تمبيراتور مينيمال على كيل il peut se développer la bactérie يمكن ليها ديفلوبي. كاين لا تمبيراتور اوبتيمال هي لا ميور. وكاين لا تمبيراتور ماكسيمال تفوتها او دولا دو لاكيل il ne peuvent se développer. اذا لا بكتيريا ما يمكنش ليها انها تنمو. اذا لا تمبيراتور سي parmi les facteurs spécifiques de la croissance. كاين ايضا على حسب لا تمبيراتور يمكن لنا نكلاسيفيو لي بكتيري. اذا كان عندنا 4 تيب اذا نعقلوا عليهم. كاين لي بكتيري اللي كيعيشوا في البلاص اللي باردين يمكن ليها تريزيستي للبروده. هنا كنقولوا بانها اون بكتيري بسيكروفيل. بسيكروفيل une bactérie psychrophile, c'est une bactérie qui résiste le froid. يمكن لها تعيش في des températures faibles ولا des températures minimum. les bactéries كنقولوا psychrophile الا كانت ما بين 0 و 15 درجه ويقدر كاع تعيش حتى في اقل من 0. هنا كنقولوا psychrophile. ليكزامبل ديال بسيدوموناس ولا غوموناس. اذا ايرو هادو كيعيشوا في الهواء وبسيدوموناس. كاين لي بكتيري ميزوفيل. ميزو اذا لا تمبيراتور معين كتعيش ما بين 20 و 40.
اذا لي بكتيري ميزوفيل، اذا لا ماجوريتي ديال لي بكتيري كيعيشوا في هاد لا طومبيراتور هادي. وكاين لي بكتيري تيرموفيل، بكتيري تيرموفيل سو سون دي بكتيري اللي يمكن لهم يعيشوا في واحد لا طومبيراتور حتى ل 65 درجه، اونتر 45 اي 65 دي ما بين 45 و 65. اكزامبل باسيليس او كلوستروديوم. اذا باسيليس و كلوستروديوم اذا هادو دي بكتيري سبوريلونت كيديروا لي سبور، هاد لي سبور يقدروا يريزيستيو حتى ل 65 درجه، اذا دي بكتيري تيرموفيل. وكان دي تيرموفيل اكستريم يعني يمكن لهم يفوتوا 70 درجه للفوق. اذا لي بكتيري كاين لي بكتيري بسيكروفيل كيعيشوا في البروده، لي بكتيري ميزوفيل كيعيشوا فواحد لا طومبيراتور موين طومبيراتور امبيونت ما بين 40 و 20. وكاين دي بكتيري اللي كيعيشوا في لا طومبيراتور اللي هي يعني سخونه بزاف كيتسموا دي بكتيري تيرموفيل. تيرموفيل سيتادير يعني ريزيست على الشعل. طبيعه الحال البي اش على حسب البي اش، البي اش كيلعب حتى هو دور في لا كرواسونس ديال لي بكتيري. كاين دي بكتيري اللي تيكونوا في واحد البي اش اللي هو مزيان، كنقولوا بانهم دي بكتيري نوتروفيل نوتر، تيكونوا في البي اش نوتر. وكاين دي بكتيري اللي كيعيشوا في البي اش اسيد، كنقولوا بكتيري اسيدوفيل ما بين 1 و 4. وكاين دي بكتيري الكالوفيل الكال بمعنى قاعديه، الكالوفيل كيعيشوا في واحد لا طومبيراتور ما بين 8 و 6 ل 11 ونص. اذا كاين دي بكتيري اسيدوفيل، دي بكتيري نوتروفيل، وكاين دي بكتيري بازوفيل او لا الكالوفيل، بجوجهم صحاح. الوغ لي ميليو كولتور اون جينيرال ملي كنقادو واحد الميليو كولتور كنديرو فيه واحد الكومبوزي كيتسمى طومبون. شنو هو الطومبون؟ الطومبون هو واحد البرودوي شيميك، يا اما غالبا تنستعملو كادو اش بي او 4. هذا اللي كنستعملو هاد الطومبون شنو هو الدور ديالو؟ ان سوليسيون طومبون في الميكروبيولوجي ولا في يعني في اللابوراتوار. ملي كنستعملوا واحد لا سوليسيون طومبون هي واحد لا سوليسيون كي ريزيست لا فالور دو بي اش، كتخلي لنا البي اش مثلا درنا البي اش كيساوي 4 مع ديك لا سوليسيون طومبون كتحافظ لنا على ديك لا فالور دو بي اش. لا بكتيري واخا تزيد دير لا سانتيز ديال دي كومبوزي اسيد كيبقى البي اش ديال الميليو هو. ولا الا دارت لا بكتيري تفاعلات ديالها ولا فرزات افرازات حمضيه، هاد لا سوليسيون طومبون اللي كنستعملو كتحافظ على البي اش ديال الميليو. Alors les milieux de culture doivent avoir un pH favorable à la croissance de l'espèce recherchée. C'est la raison pour laquelle ces derniers contiennent généralement des tampons. إذن غالبا يتعقلوا على KH2PO4 ولا K2HPO4. إذن هادو البوتاسيوم كاع اللي فيهم البوتاسيوم K2HPO4 ce sont des solutions tampons في الفوسفور و البوتاسيوم. إذن البي اش ديال الميليو دو كولتور يمكن لينا نتحكموا فيه بواحد لا سوليسيون كاجوتيو دي سوليسيون لو ما طومبون. لا سوليسيون طومبون الدور ديالها هي كتحافظ على البي اش ديال الميليو باش ما يتغيرش. اذا الطومبون il résiste à la variation de pH يعني il conserve le pH اللي درنا حنا في الميليو. كاين ايضا الاكسجين. اذا الاكسجين حتى هو فاكتور دو كرواسونس، إذا كيأثر على النمو ديال البكتيريات. إذا l'oxygène en fonction de leur exigence en oxygène on distingue 4 types respiratoires des bactéries. كاينين لي بكتيري اللي كيستعملوا الاكسجين كيستعملوه الا ما كانش الاكسجين ما يكون والو. هنا كنقولوا ايروبي ستريكت يعني كتحتاج الاكسجين، ما يمكنش لا تعيش في شي ميليو الا ما فيهش الاكسجين. بكتيري ايروبي ستريكت سي اون بكتيري كي اكزيست الاكسجين ليبر بور لور كرواسونس. ملي كنقول الاكسجين ليبر كنسطر على ليبر اوكسجين ليبر. هذا راه خصكم تعرفوا شنو هي الاكسجين ليبر. لو ليبر ملي كنقول لو ليبر حتى في لو ميليو كولتور راه غنشوفوه من بعد راه كاين سوليسيون فيها لو، ولكن داك لو راه ماشي ليبر. باش نرجع لهاد لو هاد لو راه خص هاد لو اللي غادي تستعمل البكتيريا يكون ليبر. الماء اللي غادي تستعمل يكون ليبر. راه كاين ماء لو ليبر وكاين لو اونغاجي. لو اونغاجي هو لو اللي تيكون واخا كيبان لك السوليسيون فيها الماء ولكن راه ماشي اونغاجي. بحال مثلا الكونفيتور ملي كنصاوبوا الكونفيتور كنزيدوا فيها الماء،
ولكن داك الماء اللي كاين في الكونفيتور راه ماشي ليبر. يعني باغمي لي تكنيك دو ستيريليزاسيون ديال الكونفيتور هو اننا كنكثروا السكر باش داك الماء يولي ساتوري ما كيبقاش ليبر، وبالتالي البكتيريا ملي واخا طيحت ماشي بكتيريا تبغي تعيش ما كتلقاش الماء باش تعيش، لان داك الماء داخل مع لي سكر. سي ان او اونغاجي، سي با ان او ليبر. الكونفيتور اللي حطيتيها راه ما غاديش تخماج بطبيعه الحال، ما عدا الا كان فيها لو ليبر ولا كانت ليميديتي في داك لابواط اللي درناها. باغمي لي تكنيك دو ستيريليزاسيون ديال مثلا الكونفيتور كنحيدو لو ليبر. باش كنحيدوه كنكثروا السكر. اذا لو هادو باغمي لي بيج اللي تيكونوا في لي زيكزام. لو سي ان بطبيعه الحال راه لو راه مهم، ولكنش من او خص يكون ليبر ما يكونش اونغاجي. كذلك الاكسجين هنايا خص يكون ليبر. الاكسجين ليبر، سي يكون الاكسجين ليبر بور لور كروسونس. اذا لي زيروبي ستريكت. كان لي زيرو انيروبي. ايرو انيروبي اذا كيما السميه ديالها ايرو انيروبي يعني تتكون في لو ميليو يمكن ليها تعيش الا كان الاكسجين، ويمكن لها تعيش الا ما كانش الاكسجين. الا كان الاكسجين راه كدير لا ريسبيراسيون، ما كانش الاكسجين راه كدير لا فيرمونطاسيون. الوغ كابابل دو كرواتر افيك او سون اوكسجين ليبر. كان لي زانيروبي ستريكت. انيروبي ستريكت لي بكتيري انيروبي ستريكت بمعنى هادو كيحتاجوا انيروبي، يعني الا كان الاكسجين راه ما يمكنش ليها انها تعيش. اذا هذه ما كتحتاجش الاكسجين، كتنمو في الاوساط اللي ما فيهاش الاكسجين. لي بكتيري انيروبي ستريكت ne peuvent pas se multiplier en présence d'oxygène libre. وكاين ميكرو ايروبي يعني كتحتاج شويه ديال الاكسجين. اذا هاد لي بكتيري هما نشوفوا هاد لي تيوب. اذا كان لا بكتيريا اللي كتعيش في الفوق يعني حدا الهواء، هذه ايروبي ستريكت، بكتيري ايروبي. كاينه لا بكتيري انايروبي كتعيش لتحت. لي بكتيري ايرو انايروبي كيعيشوا في لو تيوب كاملو. وكان لي بكتيري ميكرو ايروبي كيعيشوا لتحت شويه ديال داك الاكسجين، كيعيشوش في السطح بحال هادو كيعيشوا في السطح. ولكن ميكرو ايروبي كيعيشوا لتحت شويه، كيحتاجوا ان فيبل كونسونطراسيون دوكسيجين. كذلك كاين لا بريسيون اوسموتيك. اذا لا بريسيون اوسموتيك، اذا ملي كنهضر على لا بريسيون اوسموتيك كنتحدث على لي مينيرو. الوغ لا بليبار دي بكتيري سون insensibles à la pression osmotique, يعني protégés par la paroi rigide. Seules les bactéries marins adaptées à une concentration de 35 grammes par litre ديال NaCl. إذا كاين دي بكتيري اللي بطبيعة الحال كيصبروا لي مينيرو بحال الملح هنايا sont sensibles aux variations de ce paramètre. Selon cette sensibilité, on distingue les bactéries non halophiles، يعني les bactéries اللي ما يمكنش ليهم يصبروا للملوحة بحال لي زونتيغوباكتير. هاد لي بكتيري عندهم نو الوفيل، لا كونسونطراسيون ديال الملح تكون 0.2. الا فات لا كونسونطراسيون 0.2 هنا لي بكتيري ما يمكنش لهم يعيشوا. كاين لي بكتيري الوفيل يعني البكتيري تيكونوا ما بين 0.2 حتى ل 5.2. اذا هنا تيكون عزيز عليهم الملوحه. وكاين لي بكتيري توليرونت يعني يمكن ليها تحمل ان غروند سالينيتي. هادوك لي بكتيري كيتسموا بحال الو توليرونت بحال لي ستافيلوكوس. اذا ستافيلوكوس اليس هادي يمكن ليه يصبر الالو توليرونت، يعني يمكن ليه تصبر الملوحه. اذا على حسب الملوحه كتلاقوا لي بكتيري نو الوفيل الا كان خص لا كونسونطراسيون ديال الملح تكون ضعيفه. وكاين لي بكتيري الوفيل. اذا الالوفيل لاليت هي الملح. ou allotolérante elle tolère une grande concentration ديال لا سالينيتي. اذا هذا هو اللي كاين. في الفيديو الجاي غادي نتطرقوا للجينيراليتي ديال سور لي ميليو دو كولتور. اذا ما تنساوش تشتركوا معنا في القناه وديروا جيم الفيديو اللي عجبتكم.